مقدسي Foundation، بطولة لبنان لكرة السلة للسيدات موسم 2018-2019. 8 فرق رح يتنافسوا: هومنتمن، الرياضي، الأنترنيك بيروت، هوبس، الشبيبي، انرجي، أنترنيك سن الفيل، ونادي 1875. السبت 24 الشهر، الأنترنيك بيروت ضد هوبس، 6 المساء، مباشرة على ألفا سبورتس.